La plateforme تاعنا كاين 438 candidats déclarés pratiquement sur 43 wilayas du pays. Donc c'est vraiment un concours national. On a sélectionné, parce qu'on a un exercice de présélection, خدينا malheureusement que 8 candidats. C'est les meilleurs projets. Donc c'est franchement la crème تاع les jeunes architectes de moins de 28 ans. شاركت في هذه المسابقة لأهمية الموضوع الذي طرح هذا العام، الذي يمس أكثرية الشعب الجزائري. كانت الفكرة تاعي على ال mobilier modulable، يعني استعمال وحدة واحدة في عدة استعمالات. هذه المسابقة عندها قيمة كبيرة بالنسبة les étudiants ولا même les architectes، parce que راح تعاون في المستقبل تاع الجزائر، يعني في التطور العمراني ولا في les espaces verts. الحمد لله، تحصلت على المرتبة الثالثة في المسابقة المعروفة la Charrette d'or. أنا كنت هو أصغر مشارك، وهذا شرف كبير ليا، من بين 400 مشارك نتحصل على المرتبة الثالثة. استعملت une analyse d'espace vécu contre l'espace comment a été conçu. من بعد استعملت هذوك المعطيات باش عاودت صممت هذه المساحات على حسب ما يواتي المجتمع الجزائري.